سؤال صغير قبل برجع لسؤال اكبر. لا اتفضل. يعني بنسمع نقول صواريخ بحر ارض بتطلق من البحر للارض الى الارض، او من البحر للبحر، او بر. ايه اللي طبعا. يفرق الصواريخ دي عن الصواريخ يعني ايه؟ يعني شكلها ايه؟ ليه ما بتنفعش غير من البحر للبحر؟ طبعا هو في صواريخ خاصه بالبحريه بيطلقها من البحر للبحر. توربيدات، صواريخ تضرب سفن، دي قطع بحريه ضد قطع بحريه. دي مفهومه. لكن في بقى في اسلحه زي الرادار الاستراتيجي، في غواصه بتضرب صاروخ. الصاروخ ده بيطلع من الغواصه من تحت الميه في كبسوله، اول ما يطلع فوق السطح تتفك الكبسوله يطلع الصاروخ، وبالتالي بتبقى المفاجاه عاليه جدا، لان الغواصه دي بتبقى على عمق كبير ورصدها صعب، وبالتالي الضرب بواسطه غواصات مستخدمه صواريخ من البحر للارض بيبقى مفاجاه عاليه جدا. وبالتالي هي ليها فنيا وصلوا مختلف. ده وصلوا ان الصاروخ نفسه ما يصمموه ينطلق من غواصه او من طياره او من على الارض، عشان يعني خفض التكلفه. يعني ممكن ببعض التعديلات نفس الصاروخ، زمان كان لا ببعض التعديلات. وبالتالي انا شايف ان مستقبل الصواريخ عموما على كافه اشكالها وانواعها هو والطيارات بدون طيار هيغير شكل الحرب وخريطه التحالفات في العالم. طب اخر سؤال ليا، وهو سؤال مؤسف بالنسبه لي. لا مفيش حاجه، لانه سباق التسلح في العالم رجع مره اخرى، رجع بعنف شديد. يعني عنف. انا الارقام اللي قبل قبل الحرب طبعا عند الولايات المتحده الامريكيه 732 مليار دولار. صحيح، وهيزيد، هيعدي 800 وكسر كمان. وعندي الصين طبعا وقفت فتره طويله، رجعت تاني بسرعه شديده بعد موضوع تايوان. بعد تايوان. الصين داخله على 400، يعني ما بين 350 و 400 مليار دولار. روسيا ده يخش على اوروبا كمان. يعني ده حضرتك هتلاقي المانيا وحدها السويد وفنلندا، الدول اللي كانت الحقيقه في امان تام، وكانت كل ميزانيتها مصروف على القطاعات المدنيه. الحرب الروسيه الاوكرانيه هتخلي فيه سباق تسلح رهيب جدا في اوروبا بصوره غير مسبوقه، ويمكن اولهم المانيا. وبالتالي عندنا مسرح العمليات الاوروبي بكل دوله دخل في سباق التسلح بصوره عنيفه جدا، اضافه للمسرح القديم اللي هو الشرق الاوسط، شرق المتوسط، والتوترات واللي بيحصل، التهديدات اللي في البحر الاحمر. كل ده في المنطقه دي داخله في سباق التسلح من زمان. سباق التسلح الثاني اللي هيحصل البؤره اللي خاصه بيه اليابان وكوريا الشماليه وكوريا الجنوبيه. سباق التسلح المنطقه الثانيه اللي هي الصين تايوان. اذا عندنا شوف كم بؤره سلاح، كم بؤره توتر، كل ده بيترجم على طول لسلاح. وده بينتقص من مشروعات التنميه الثانيه. مظبوط. هي ميزانيه دوله. مظبوط. هتاخد دول سلاح يبقى هتنقص من مشروعات التنميه. هو اللي انفق على السلاح عموما، وبالتالي يعني وده بيأثر على الاسعار والمنتجات والخدمات. يعني العالم، يعني الحرب الروسيه الاوكرانيه والتوترات اللي في البؤر دي الحقيقه بتأثر على المواطن سلبا. فيعني الحمد لله ان احنا برضو ماشيين في الاكتفاء الذاتي بنسب. صحيح. يعني دي نقطة تحسب للدولة المصرية. صحيح. يعني احنا عشان نلخص ده في جملة واحدة، بما انفقه العالم على السلاح في العام الماضي 2.4 تقريبا تريليون دولار. صحيح. يعني بنتكلم في الجنيه المصري عشان لا يعني لا ارقام فلكيه، ارقام انا مش عارف. لا ده هيزيد، هيزيد. لا هيزيد لان السؤال البسيط قوي، بؤر الصراع الشرق الاوسط، مسرح العمليات الاوروبي، الصين تايوان، كوريا الشماليه وما حولها، البؤر دي بتهدى ولا بتسخن اكتر؟ بتسخن. يبقى السلاح هيزيد. يعني للاسف الشديد، للاسف الشديد ان في دول يعني توقعاتنا احنا مش حابينها طبعا، بس ده العلم بيقول. لا احنا لازم نقول الحقيقه، وان احنا كدوله مصريه مأمنين نفسنا، وعندنا التسليح اللي يأمننا ويحقق الردع ويحقق الحسم لو دخلت في اعمال قتال، ودي مهمه. الشرق المتوسط ما حدش يقرب. صحيح. من مياه الاقتصاديه، ودي نقطه قوه. ايضا انا على التوازي كمشروعات تنميه ماشي فيها، واكتفاء ذاتي على قد ما بنقدر، وبيزيد الحمد لله. فبالنسبه لنا انا شايف المستقبل بالنسبه لنا يعني مؤمن بنسبه هنقول معقوله.
شاء الله. ان شاء الله. انا الحقيقه مش عارف اقول لحضرتك ايه على يعني لا كل شرف يا هذا فندم، ده شرف التحليل عظيم ليا وجودي المحترم. مع حضرتك ومع الساده انا المشاهدين. استفدت استفاده كبيره الله للشخصيه، يخليك. اتمنى الساده المشاهدين عندهم نفس الانطباع. بشكر شكرا جزيلا ألف سياده اللواء طيار دكتور هشام الحلبي مستشار اكاديميه ناصر العسكريه العليا. كتر خيرا، متشكر. مشاهدينا الكرام، فقره يعني مشوقه بالنسبه لي، نخرج منها ونرجع الى فقرتنا الاخيره.